الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا نبي الهدى والرحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. روى الإمام مسلم في صحيحه بسنده عن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن كمثل الخامة من الزرع تفيئها الريح تصرعها مرة وتعدلها أخرى حتى تهيج. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. والخامة هي النبات الأخضر اللين، حين تأتيه الريح تميل، وحين تسكن الريح تستوي مرة أخرى، فتنقيها الريح وتحط عنها ما علق بها من الشوائب حتى تهيج، أي تستوي ويكمل نضجها. وهذا مثل ضربه النبي صلى الله عليه وسلم للمؤمن حين ينزل الله به البلاء، يميل معه راضيا ومسلما لأمر الله، داعيا ربه أن يكشف عنه ويلطف به. فإذا رفع الله عنه البلاء ودفع عنه السوء شكر الله واستقام على حالة الإيمان الأولى، فكان بين الحالين إما صابرا وإما شاكرا، فيحط الله عنه خطاياه ويكفر ذنوبه ويرفع درجته. نسأل الله العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.